أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم اسأل أحمد صبحي منصور. وهنا حديث يقول: ما رأيك في حديث اللهم أحيني مسكينا وأمتني مسكينا واحشرني في زمرة المساكين؟ ده حديث هجس. ده رواه ابن ماجه المتوفى ب 273 والحاكم وصححه عن أبي سعيد الخدري إلى آخر الكلام، وروى الترمذي عن أنس وإلى آخر الكلام. لا يمكن للنبي عليه السلام أن يقول هذا الكلام. طبعا نحن ننكر كل الأحاديث، وحتى أي إنسان دارس بيتذكر ما قاله يعني الأئمة في عصر العباسي المزدهر. قال لك كل الأحاديث الموجودة أحاديث أحاد، يعني تفيد الظن ولا تفيد اليقين، ولك لا يعمل بها إلا إذا أيدتها آية قرآنية. إذا طالما عندنا القرآن، طب إحنا عايزينها ليه؟ لكن الحديث ده بالذات يعني نقول فيه إيه بقى؟ الله سبحانه وتعالى قال: والله العزة ولرسوله وللمؤمنين. فإزاي ربنا سبحانه وتعالى يجعل العزة من نصيب الرسول والمؤمنين، وبعدين يجي الرسول لك أحيني مسكينا وأمتني مسكينا؟ المسكين المسكنة قرينة بالذل، وده اللي ربنا قاله: ضربت عليهم الذلات والمسكنة وباءوا بغضب من الله. دي الآية 61 من سورة البقرة. فالرد على كده يعني قال سبحانه وتعالى لما المنافقين قال رئيسهم: لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل. فربنا قال سبحانه وتعالى: ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. يعني قال سبحانه وتعالى: ولكن المنافقين لا يعلمون. ده اتهام لأولئك الذين نسبوا هذا الكذب للنبي عليه السلام. في سؤال طويل شوي. بقول: كنت اشتركت بمزاد لشراء لابتوب من اليابان عن طريق الانترنت وربحت المزاد، ثم ارسلت لصاحبي نفس يوم شرائه اني عدلت عن شراء الجهاز ولا ارغب بدفع ثمنه، ولكن البائع بعد عدة ايام ارسل لي وابلغ انه برسالة انه لم يقرأ رسالتي الا بعد ان قام بشحن الجهاز، ولا اعلم كيف ارتكب هذا الخطأ، حيث المفروض الا يشحن الجهاز الا بعد ان نحصل على ثمنه. المهم الجهاز وصلني، وقمت بإرسال رسالة للبائع أن الجهاز وصلني وأني لست بحاجة له لأنني اشتريت جهاز، وذكرته بأن هذا كان خطأ. رد برسالة يقول أنه مقدر أن شحنه كان خطأ، وأنه يقوم بتخفيض سعر الجهاز من 137 إلى $20 فقط. أنا قبلت، ولكن أشعر أن هذا سحت، لأن الله يعلم ما في نفسي، وما في نفسي هو كان أن أحصل على منفعة من خطأ البائع وتخفيض سعر، وفعلا حصلت على ما رغبت، رغم أني لست من طلب تخفيض السعر إلى $20. فهل هذا سحت؟ وماذا أفعل إذا كان من أنواع السحت؟ أنا قلت له: ليس سحتا، هو أخطأ، هو الذي اقترح السعر، ولكن يمكنك أن ترسل له مبلغا أكبر وتقول إن ضميرك الإسلامي يفرض عليك هذا. أنت بتقوم بهذا يعني بدعاية للإسلام. في هنا سؤال بالإنجليزي يبدو أنه هو من باكستان. جاء من سنة بتقول: براذر، our نكاح، يعني اللي هو عقد الزواج عندهم، يعني was done only by phone call. There were witnesses with my husband on the other side. I given my agreement orally, and later on when my husband came back from there, I signed the paper before my husband only. Is it right? أنا طبعا ردت عليها بالإنجليزي. وهي طبعا قبل كده كانت قالت: brother I have a query، يعني استفهام. طبعا هي نترجم اللي فات. يعني هي الحقيقة ان اللي اتحط ده كان تعليق لها على الإجابة بتاعتي. فهنبتدي نقول الرسالة الأولى: At brother I have a query regarding my marriage. أنا عندي استفهام بخصوص زواجي. I am from Pakistan. I wanted to question that I am married only to my husband
for نكاح was performed by كذا and a total of 5 people ceremony، يعني ان هي يعني الناس 5 أو 6 بس اللي حضروا. و the issue is that we have not registered out our نكاح، يعني هي مش سجلت عقد الزواج before witnesses بحضور الشهود. But we have not registered it yet as my husband and his job matter and our neighbor مش عارف neglected. I wanted to ask نكاح is not registered مش عارف ايه الى اخر الكلام. انا طبعا جاوبت عليها بالانجليزي ان هو ما معناه ان لابد، يعني ليس شرطا ان تسجل عقد الزواج، لكن لابد من كتابة عقد الزواج، ولابد أن يشهد عليه الشهود، ولابد أن يشهد عليه الزوج والزوجة، وأن يكون من ورقتين، ورقة تحتفظ بها وورقة تكون موجودة معه. هذا حفظ لحقها وللأولاد إذا جاءوا. هنا سؤال طبعا احنا كنا أجبنا عليه زمان في كتاب القرآن وكفى، بقول لك ما حكم زواج رجل من امرأة وعمتها في نفس الوقت، أي الزواج فتاة والزواج كذلك عمة هذه الفتاة؟ احنا طبعا قلنا أن هذا يجوز، وده اللي جاء في آية حرمت عليكم. هنا سؤال، السلام عليكم أستاذ إلى آخره، أنا من المكان الفلاني، وهناك أشخاص مسلمون سلوكيا وعقليا ومتبرئين من المحمديين والبخاريين ومعتزلينهم. السؤال أن مصدر رزقهم هو أنهم يقومون بالتحايل على صندوق المعاشات في فرنسا، واضح أنهم الجزائر، وهم في الجزائر، بتزوير الوثائق للأشخاص الذين كانوا يشتغلون بأسماء المتوفين، أو خلق بنشن اللي هو معاش من فرنسا بعد وفاتهم، ويتقاضون معاشاتهم من فرنسا. ويعني يقول لك مثال محمد كان يشتغل في فرنسا، وصل لسن التقاعد، صندوق التقاعد في فرنسا يقوم بصب منحته كل شهر في حساب البنك في الجزائر. محمد كل مرة يستخرج وثيقة تثبت أنه ما زال قيد الحياة وبعث صندوق كذا، وبين توفى محمد يأتي الشخص اللي هو الثاني يقوم بفتح حساب جديد وتزوير وكالة من محمد تمنحه الحق في استخراج منحته وتزوير الشهادة التي تثبت أن محمد ما زال على قيد الحياة اللي هي شهادة الحياة، ويقوم بأخذ المنحة كل شهر. هم بيقول لك أن دليلهم في هذا أنه لا عهد مع الكفار، وهناك إما أن تكون في دار الإسلام أو دار الحرب، وأن هذه الأموال غنيمة كلوا ما غنمتم حلالا طيبا، ويخرجون الخمس عليها، وهو الدخل الوحيد لهذه العائلات التي تتعايش به، لأنه في الجزائر كما في كل الدول العربية لا توجد هناك إعانات من الدولة مثل أمريكا وأوروبا، ولا يوجد فيها عدل في اقتسام الثروة. وزع ذلك، وهذا من أن فرنسا نهبت وما زالت تنهب خيرات البلاد والعباد، وهذا ما جعل الناس تلجأ لأي شيء من أجل إعانة أسرتها مثل ما يحكمون البلاد. فما حكم هذا من القرآن بالتفصيل؟ أنا أقول له هذا حرام، هو أكل للأموال بالباطل. يعني هناك عقد بين الجدع اللي كان بيشتغل وبين الدولة الفرنسية، والعقد فيه ان هو لما بيموت بينتهي، فلابد من الالتزام بالقانون الفرنسي فيما يخص المعاش، ولا بد من الوفاء بالعقود. شكرا أحبتي، ونلتقي في الحلقة القادمة.